تم التصوير في مؤسسة أكرم المهندس. اكو ولد، الولد من اهل العمارة، اتصل علي جاني للبيت سولف له قصة. القصة شو تقول؟ يحب له بنية ومتعلق بيها، يعني كلش يشمها الهوى. اي قام يودي عليها ما يطيها ابوها، يودي ما يطيها ابوها. قال له عمي بنتي انا مطيها لابن عمها بعد لا تجي عليها. فالبنيه واعدته قالت له بس يخطبون لابن عم انا احرق روحي. فخطبوا البنيه حرقت روحها وتوفت. الله يرحمها. انا بس بهاي ما اقدر اقول بالولد وشنو، لان هاي السؤال عن لسان الولد. يقول نويته من صدق حبيت وعند من العشق غاية، والمحبوب تضحيت وشلتها على النجم راية. عمي قمت اركض ورا التابوت وتهل الدمع عيني، نويته من صدق حبيت وعند من العشق غاية، والمحبوب تضحيت وشلتها على النجم راية. ردتها تصير لو حاجيت هل يرحون مشاية، ورحت من الباب وردوني، أهلها بلا ذنب يا حيف وقفوا ضد سعادتنا، وابوها بكل صلافة يقول موش الكم بضاعتنا. لابن عمها البنية تروح يا عمو هاي عادتنا، وابن العم الطين حجاية. راحت من ذاك اليوم وقلب خايب ظنونه، وقلت لها يجي من الباب بوقتنا ما يقدرونه. قالت ليش بدا يا فلان هل الحب ما يعرفونه، ثق بيا وخلينا نهيها. حجيت وياها من رديت وروح على الحزن باتت، وصار صياح نص الليل وجنازة علي فاتت. حجيت وياها من رديت وروح على الحزن باتت، وصار صياح نص الليل وجنازة علي فاتت. وتصيح الناس بنت فلان خطيح ترقت وماتت، وشرت عليهم وقفوها. عمي قمت اركض ورا التابوت وتهل الدمع عيني، وقلت لها ارد اروح وياك من هالعالم اخذيني. قمت اركض ورا التابوت وتهل الدمع عيني، وقلت لها ارد اروح وياك من هالعالم اخذيني. عساها بعافيتهم كون اللي وقفوا بينك وبيني، ونعيش الحب ما خلوني. اركض ورا التابوت وتهل الدمع عيني، وقلت لها ارد اروح وياك من هالعالم اخذيني. اركض ورا التابوت وتهل الدمع عيني، وقلت لها ارد اروح وياك من هالعالم اخذيني. عساها بعافيتهم كون اللي وقفوا بينك وبين ونعيش الحب ما خلونا ونعيش الحب، ما خلونا ونعيش الحب.